دو بي تيتا عاود بلوس دابا زدت دو بي دابا انا زدت دو بي عاود الا خديت هادي واحد تيتا بريم ياك عاود هادي سميتها تيتا بريم حيت زدت لها دو بي غادي عاود ندور من هنا ندور نزيد شحال دو بي دونك تيتا بريم غنزيد عليها دو بي دونك هاد تيتا بلوس دو بي عاود بلوس دو بي لا ميم شوز دونك اش كنقولوا باش زعما كتعاود دو بي يعني كتعاود دو كا بي دونك كنكتبوا هادي وكنديروا قدامها هنا موديلو دو بي بتردد دو بي هذيك ما درتهاش قبيله انا درت غير التيتا دونك فاش كنكتبوا هاد الزد العمده سميتو لارغيومون ديالو العمده ديالو هنا هي التيتا بلس دو كا بي شوف راه هاد المعنى ديال هادي هي اشنو هي التيتا بلس دو كا بي هذا هو المعنى ديال هاد اللي درنا هنا هادو بحال واش تفهمنا الله يجازيكم بخير دونك فاش كنكتبوا شاك فوا ان كومبلكس كتلقاو ديما ارغيومون دو زد ايكال داكشي اللي لقينا مثلا لونغل الفا ولكن كنديروا حداها بين معقوفتين دو بي بمعنى انه بحال كتبنا الفا بلس دو كا بي هادي بحال هادي واضح بون نجي فاس دونك انا غادي نخلي الكومبلكس ديالي بحال هاد الشكل الوغ انا بغيت ارغيومون ديال ناقص زد يعني المقابل ديال زد هذا شنو هو شوف هذه التيتا الا كانت التيتا من هنا ناقص تيتا غتكون بحال هذا الشكل هكذا هابطه ناقص تيتا لاكيومون لا هنا لاغيومون ديال هذا اش كنديرو لاغيومون دو موان زد لاحظوا غادي نكتبها هنا باش تفهموها الله يعطيكم الصحه غادي نوضحوها شويه هنا شوفوا غادي ناخذ ناقص ها هو ياك هذا هو ناقص وهنا غادي ناخذ هذا المماثل ديال هذا ناقص بي ياك الا رسمت هذا شوف بحال جريت هذا وغادي نسمي هذه ام فتحه ولا ام فتحه عندها شنو هذا عندها هذا هنا هذا الشكل داير انا اش بغيت ناقص زد دونك هكذا هذه ناقص زد ها هي في التمثيل مبياني هاد ام فتحه عندها اللحق هو ناقص زد انا بغيت هذه التيتا هي التيتا هذه متقابلين بالراس هذه لا شنو راسيا ياك دونك هاد الزاويه بحال هاد الزاويه هذه التيتا غير هنا شنو كاين اش درنا زدنا حنا باش نجي لاحظ انا الزاويه ديالي لاحظ نحيد هاد التيتا اللي قلبنا قبيل هاد التيتا فاش كتبناها في الاول قلنا التيتا هي الزاويه المحصوره بين بين او و ام عقلتوا عليها فاش درنا لها هكا ودرنا لها هذه التيتا موديلو دو بي هذه هي الزاويه اللي عندنا يعني بين ها هو واش و ام دابا اش عندنا بين و ام فتحه دونك هاد ناقص زد غادي اش غادي يكون عنده هنا في هاد ناقص زد غادي ناخذوه بيناش الزاويه ديالو ما عرفناهاش حنا الفا هي اللي غادي تكون اشنو هي بين ماذا وماذا بين او ام فتحه النتيجه فاس هاد موان زد عنده واحد لونغل تيتا انا عنده واحد لونغل الفا غادي نشوفوه شكون غادي يكون وكذلك بين واش او ام فتحه جي ريان شونجي هنا كانت ام خديت او ام او ام فتحه او ام هكذا دابا لا عندي ام فتحه دونك غندير او ام فتحه راه نشوفوا لنا هاد او ام فتحه هذه كانت غير هكا ولكن هذه او ام فتحه هكذا هذا هو هاد الزاويه الفا علاش غنقلب هاد الفا لاحظوا من هنا لهنا اش كاين هاد الزاويه الصغيره وكاين هذا بلوس واش متفقين معايا هذا هو التيتا هاد الفا هو التيتا بلوس اش بي لان الزاويه كلها بي بلوس بي الله يرضي عليكم
دونك هذا عنده العمده لارغيومون ديالو العمده هو تيتا بلس بي توجور دو بي توجور موديلو دو بي يعني باش كيتكرر سي كلير دونك تفهمنا دونك l'argument de moins z هو l'argument de z plus pi عقلوا عليها كنزيدوا عليها بي هادو موان بحال الاول كيدخلنا البي هانتوما شفتوا باش دخلنا قلنا الزاويه من هنا لهنا هو هي هاد الصغيره زائد هادي هاد الصغيره هي التيتا وهذه اللي درت بالزرق هنا هي بي 180 دونك هي تيتا بلس بي دونك ها l'argument ديالنا نعقلوا عليها حنا هذه انا جديد عطيتكم لا ديمونستراسيون البرهان ولكن نعقلوا على l'argument de moins z c'est l'argument de z plus نقدروا نكتبوها بهذا الشكل كاع حنا نقدر نكتبها بهكذا دابا هكذا argument moins z égale argument ديالاش égale pi plus θ وθ شنو هي argument de z modulo de pi عقلوا على هذه حنا لا فورمولا غادي نشدو l'argument de moins z c'est pi plus l'argument de z. C'est très intéressant. On va voir les exercices. Vous allez voir que c'est très intéressant ce genre de formule. Donc il faut s'apprécier, il faut se familiariser avec ces formules-là. C'est-à-dire il faut voir et revoir ce cours. Vous allez tout de suite comprendre le processus. C'est pas difficile, c'est pas difficile. Bon, je continue. Donc l'argument de moins z, c'est l'argument de z plus pi modulo de pi. Voilà. On continue. غادي نشوفوا l'argument z bar. هاد z bar متابعنا كاين ما عندنا ما ندير له. هاد l'argument بعد هاد z bar نتسائلوا نقولوا كي دايره في المبيان نتسائلوا متفقين عندنا الحق. عرفوا توجور سبوزي لا كيسيون عندنا ا وعندنا بي مثلا هذا ام عنده لاحق السيت عندي دابا واحد النقطه ام بريم هاد ام بريم عندها اللاحق ناقص المرافق ديال الزد ياك فاش كنكتبوا انا غنديرها بصفه عامه هنا فاش كنكتبوا الزد كتساوي ا زائد اي بي شنو هي الزد بار هي ا ناقص اي بي يعني عندهم نفس الاوفسول والارتول متقابل ناقص بي هذه عندها بي وهذه عندها ناقص بي غادي نطراسيوها هذه بي وهذه ناقص بي دونك و ا عندهم بحال متفقين معايا ا عندهم بحال وناقص بي دونك هذه النقطه ام فتحه هي هنا جات غادي نكمل لها هاك فين راه شنو هو المعيار ديالها و ام مع او دونك شي حاجه اللي هنا ياك هذه هي ديالها يعني هذا هو المعيار ديالها او ام مع او غادي نشوفوا هادشي علاش غادي يدور هنا سميتو l'argument de z bar هو هذا يعني هو هذا زدنا على هذا شوفوا دونك غير اما غادي نزيدوا واما غادي نقصوا دونك شوف هذا جاي هكا هاد الزاويه بحال لان هاد المسافه هي بي هذه المسافه بي وهذه المسافه بي وهذا عندهم كيف اذن هاد الزاويه متقدمه مع الزاويه غير انما هذه او ها هي او ام ها هي هابطه لهنا والاخرى طالعه لهنا اذن هذه ناقص θ. إذ l'argument de z bar égale à moins argument de z tout court. Argument de z bar égale à moins argument de z. هادي شوفوا لاحظوا طبعا نعاود نزيد باش تكونوا كيوريو فاش درنا argument de moins z اش قلنا قبيل قلنا هو بي زائد شنو argument de z بي زائد argument بي زائد argument de z bien sûr de pi à 2 pi près يعني plus de k pi
هي كتجي ليدي كنقول هي الفكره كنقولوا حيت درنا موان هنا خصنا نديرو هي موان لارغيومون هونو فهمنا هنا شوف فوقاش كيكونوا ارغيومون دو زد بار هو اللي موان ارغيومون دو زد قراو عليها مزيان ا دو بي ارغيومون دو زد بار هو اللي عنده موان ارغيومون دو زد شوف هنا ماشي هذا اللي موان زد يعني نقولوا راه هنا موان زد نديرو هنا موان لا كتزاد بي clair c'est une remarque à mi-chemin. Alors on continue si vous voulez. Alors un argument de la somme. Hein? L'argument de la somme, à votre avis, il est différent de l'argument de Z plus argument de Z. Elle est différente, faites attention, différent. Il n'y a pas de relation d'ailleurs. Je crois qu'il n'y a pas de relation. Si. Non, il n'y a pas de relation. Il n'y a pas de relation automatiquement. Il n'y a pas de relation. Alors, on passe à argument Z fois Z prime. هنا هذا هو اللي argument égal arg ديال Z plus arg de Z prime. هنا c'est la somme. Une multiplication, c'est la somme. C'est comme ça. Argument de Z puissance n égale à n argument de Z. Bien sûr, on a toujours de pi. هنا فاش درنا هذه راه toujours modulo de pi. هنا حتى هنا modulo de pi. هنا متقادم. في لو برودوي في الجداء l'argument de Z plus l'argument de Z'. C'est-à-dire le produit de deux complexes, l'argument de deux complexes, c'est la somme des deux arguments. Modulo de pi, bien sûr. Et l'argument de Z d'un complexe puissance n ou la hausse n, c'est égal à n argument de Z. Bon, là, باقي لنا le rapport, يعني الكسر. Clair? Bon, l'argument de argument حفظوهم راه ساهلين الله يجازيكم هما سامبل غير حفظوهم انتيليجامون argument de Z sur Z prime شكون يقدر يقول لي شنو هو لاحظوا درنا argument de Z fois Z prime قلنا c'est la somme arg de Z plus arg Z prime de pi هنا شنو غادي يكون الا كان هذا الاخر غادي يكون arg Z moins arg Z prime. Les logarithmes. Log de A sur B, c'est log de A moins log de B. Au log de A fois B, c'est log de A plus log de B. En quelque sorte, pour vous rapprocher tout court. Il y a un modulo de pi. Toujours. Il y a un argument de 1 sur Z. Qu'est-ce que vous dites? Log de 1 sur X égale à moins log, c'est ça? Donc il y a moins arg de Z modulo de pi. Donc, à ce niveau-là, clair? Bon, on s'arrête et à la prochaine.